سولنا الجيران ديالها واش عندها شي عداوات مع شي حد، كيقول لك لا. سولناهم واش دايرة دارت مع العيالات، قال لك لا، حيت دارت ديال العيالات الا ما عطيتيش الفلوس يقدروا يقتلوك. كل شيء تيقول لنا الدار الخدمة، الخدمة للدار. قال لكم مرة مرة تطلع للسطح تنشر الحوايج باش تعرف حاضنات حتى فوقاش تتنشر، الله يخليها مركه. هنا في هذه الاثناء الفرقة ردت البال بان كاين واحد التليفون حداها، هما يهزوا داك التليفون باش يراجعوا سجل المكالمات اللي كاين بينها وبين صحاباتها، لربما يكون المجرم عنده علاقة بدوك الاتصالات. لقاوها تدويعه في الخاوي هي وصحاباتها. الو سعاد، ها اليوم غندير shopping. الو نجاة، راه مشيت لقيت الحمام عامر. نص نهار وحنا نتصنتوا عليهم تيهضروا في الخاوي، ما عاوناتنا لا هي حيه لا هي ميته، الله يخليها سلعه. انا ديك الساعة فين كنت؟ انا كنت congé، كنت في مدينة تطوان. عيط لي احد افراد الفرقة ديال التدخل السريع والهجوم المباغت، قال لي الشاف راه كاينه واحد القضية حيرتنا. هنا تيحضر الحس الامني، قلت لهم حتى واحد ما يقيسها قسما بالله، وجيت ولقيت البصمة ديال شي واحد تنديبوه للحبس. صافي دازت السيمانة، مشيت التحقت بمسرح الجريمة. مع دخلت للدار فين كاينه الجثة، دخلت داير نضاضر كحل، وكي تيجيو معايا نضاضر كحل. مع دخلت جلست حدا الجثة، بقيت تنشوف الملامح ديال الجثة، واش ماتت فرحانة ولا ماتت غضبانه، واش ماتت مخنوقه، واش بسبب الغاز. وما عاوناتنا لا هي حيه لا هي ميته. اش هاد العذاب سيدي ربي. ها هي باينة راه كانت معكسه، الله يرحمها، ما تنبغيش نهضر في الناس ولكن راه باينة كانت معكسه. قربت حداها مزيان وبقيت تنشوف في الملامح ديال وجهها، وانا نلقاها دايرة العكر. درت les gants باش ما يبقاوش البصمات ديالي في وجهها، حيت القانون لا يرحم. درت les gants وانا نشد هاد الصبع الصغير دوزتو لي على فمه، هذاك العكار دغيا تحيد. اذا دايرة العكار ديال 5 دراهم كان خاصها تموت. هنا نفتح قوس، كيفاش العكار ديال 5 دراهم دازت عليه سيمانه وما تمسحش وهي غا في الدار؟ اذا هاد العكار périmé. قلت لهم هزوا ديك الجثة غطيوها، غطاوها. قلت لهم الجريمة تحلات، مول الماكياج هو اللي قتلها. انا فا صافي هزينا الطوموبيل جينا نديماريوها ما لقيناش فيها المازوت. اش هاد العذاب سيدي ربي. شدينا طاكسي، قال لنا لا انا تنهز غير ثلاثة وحنا اربعه. نزلنا حنا ومشينا حنا بربعه، مشينا لاقرب مول الماكياج كاين حدا دار الجثة. دخلنا عليه لقيناه تيبيع déodorant لواحد البنت، تيقول لها حكا راه ما تتخليش la trace هنا، كوعار شيتيها من هنا. جالس يتحلون هو وياها. انا ما بغيتش نقطع عليه رزقه، خليته تكمل. وقفت عليه قلت ليه السلام عليكم، قال لي وعليكم السلام. وانا نشوف فيه الشوفه ديال البوليس. جبت ليه التصويره ديال البنت اللي ماتت، قلت ليه تتعرف هذه؟ قال لي تنعرفها. قلت ليه ديو بوه الحبس. ما سولته، ما قلت ليه واش عندك بها شي علاقة، واش déjà تتسالها شي فلوس. انا مخلي ال congé وجاي، واش ما عندي ما يدار. وراه في الحبس ضربناه ب 30 عام باش نوري بوه يبيع العكر ب 100 ريال. كاين شي عكر ب 100 ريال يا النصاب الاخر؟ راه تنسول عليه، راه تيبيع السواك في الحبس، راه اللي فيه شي قاعدة راه فيه.